وين المعلمة؟ ما بيها، عضتني. شوف. ولك هاي ليش تعضك؟ اليوم اروح للمدير واقول له عليها. لك استاذ، هاي المعلمة مالتكم عضتني. ليش تعضه؟ لازم تسوي شيء. اقول لك انا ابني وعارفه كل شيء ما مسوي. اليوم بدي اراقبها بالدرس مالتها من ورا الباب، بدي اشوف ليش تعضه. يا اولادي عافية بالاصبع. قوم ماما اكتب لي احمد يكتب الدرس. صار ست اكتب من اليمنى لليسرى لو من اليسرى لليمنى؟ ابني تكتب من اليمنى لليسرى. زين ست، اكتب من فوق لجوا لو من جوا لفوق؟ ماما من فوق لجوا. ها، من فوق لجوا. زين ست، خط ناعم لو خط كبير؟ كيفك ماما. زين ست، اخلي نقاط لو بدون نقاط؟ ماما الكلمة تحتاج نقاط تخلي نقاط، ما تحتاج نقاط لا تخلي نقاط. ست، تردين بخط الكوفي لو بالرقعة؟ ست تقومين تعضينا؟ لا، عضه عضه اطيح حظه. استاذ تعضني.